الاصدقاء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. نقول لكم شكرا على الكومنتات ديالكم الزوينه، شكرا على les likes، شكرا على المشاهده. الناس جداد مرحبا بكم، الناس القدامين داركم. ملي مشيت نقول لكم صراحه، الله، الناس كاملين اللي كيسولوا على دوك الخمسة ديال الناس اللي مشاو مساكن في ديك الغطاسه، مشاو في هذيك، نسيت عليها البنات، مشاو فيها باش يمشيو لديك ال bateau ديال تيتانيك، يكتشفوا في داك ال bateau اللي غرق، ال bateau اللي اي واحد كيتفرج في داك الفيلم ديال تيتانيك، اي واحد راه عارف القصة ديال تيتانيك، ديال داك ال bateau. مهم، هاد الناس اللي هو واحد بريطاني وواحد باكستاني هو ولدو وواحد فرنساوي الاخر ما عرفتوش منين، اللي هما مساكن دفعوا واحد المبلغ كبير باش يكتشفوا هذيك البلاصة اللي غرق فيها داك ال bateau. ومن بعد ساعة البنات، فاش انطلقت بهم الرحله، ساعة ونص تقطع الخط. المهم تما كاينه صافي، بقات الانقاذ والناس كيقلبوا. هذا من نهار الحد 19 شهر 6 حتى اليوم الخميس، اليوم الخميس البنات 22 شهر 6. الاكسجين اليوم تقطعات، الاكسجين سهلات، يعني كانت عندهم الاكسجين في داك الغطاسه البنات غير من 19، من الحد للخميس. اليوم تسالات النهاية ديال الاكسجين. وشنو لقاو؟ لقاو هذيك الغطاسه طرطقات، لقاو الطرف ديالها وصافي، مأكدين بلا راه دوك الناس ماتوا. على حزينة صراحه، الله، القصة حزينة بزاف ديال هاد الناس مساكن اللي ماتوا. مشاو غير اكتشفوا، صدقوا ميتين في هاد. الصراحة هاد الرحلة صعيبة بزاف، انت كتكوني غاده تكتشفي شي حاجة وما كتعرفيش راسك واش غترجعي ولا ما ترجعيش. هاد الناس مساكن ما رجعوش، الله يرحمهم، ومساكن لا اللي مسلمين الله يرحمهم.